بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مع بعض إن شاء الله في لقاء جديد في مجموعة محاضرات الاستراكشر ستيل بيزد على الأمريكان AISC American Institute of Steel Construction على الكود الأمريكي. الموضوع بتاعنا هو موضوع الديفليكشن بارامترز ومع سولفد بروبلم. بس في البداية بحب إن أنا أتوجه بالشكر للدكتور يوسف حميدة والمهندس أسامة نوارة والمهندس سيف الدين مرزوق على دعمهم ونشرهم نبذة عن المحاضرات بتاعت الستيل ستراكشر. واهلا بيكم بالنسبة للزملاء اللي انضموا وعملوا سبسكريبشن. أرجو إن أنا أكون أهل لثقتكم. في الحقيقة إنه الكورس ده معمول للفاندامنتالز اوف انجينيرنج اكزام ماتيريالز، الحاجات اللي هي خاصة بالامتحان مزاولة المهنة. بيمتحنوا في مواد تؤهلهم لمزاولة مهنة في الولايات المتحدة الأمريكية، وأعتقد إنه في البلاد العربية بعد فترة هيبتدوا يشغلوا الناس بناء على الشهادة الحاصلين عليها باجتيازهم هذا الامتحان. فأنا تطرقت إلى بعض الموضوعات، اشتغلت جزء من الاستراكشر ستيل والحمد لله قطعت في مرحلة، وموضوعات تانية بخصوص الانجينيرينج ايكونومي، وشوية في الماث، شوية في الستاتيكس. وأهلا وسهلا بيكم. نبتدي على بركة الله. ما هي مساوئ الديفليكشن؟ دي نبذة من ماكورميك شابتر 10. بيقول لك الديفليكشنز of beam is usually limited to certain maximum value. الديفليكشن لابد ان يتم الكنترول بتاعه الى ماكسيمم ومينيمم عشان يعمل له كنترول، لانه ممكن يعمل بلاستيك كراك لما بيحصل excessive deflection may damage other materials attached to the support. اذا كان المنشأ الحديدي متصل بحاجات اخرى ومباني فيها مباني وبالياسة، ممكن excessive deflection الترخيم الزيادة يعمل كراكس. وطبعا الappearance or structure often damaged by excessive deflection. الشكل سيء جدا لما تبص تلاقي كاميرا عليها excessive deflection. نمرة 3 ان انت you have a lose of confidence، متبقاش واثق في المبنى اللي انت داخل فيه لما تلاقي عندك excessive deflection. آخر نقطة بيقول لك it may be necessary for several different beams supporting the same loads to deflect equal amounts. من الأفضل للكاميرات المختلفة اللي بتشيل نفس اللود إن هي يعمل عليها كنترول بنفس القدر من الديفليكشن. طب إيه هي محددات الديفليكشن؟ ده الموضوع بقى الجديد. وإيه هي القيم المسموح بيها؟ الكلام ده كله بيقول لك إنه اللايف لود ديفليكشن بيساوي ال على 360 ديفليكشن ديو تو لايف لود، ده الكرايتيريا. لكن الاي بي سي اللي هو الانترناشونال بيندينج كود، بس قبل ما نروح انترناشونال بيندينج كود بيقول لك the reader should note the deflection limitation fall in the surfaceability area. Therefore deflection are determined for the surface loads. يقول لك خد بالك ان احنا واحنا بنحسب الديفليكشن شغالين على السيرفيس لود، بنتكلم على الديد واللايف لود، ما ترفعهاش بطريقه الغلط للحمولات التصعيديه اللي هي 1.2 ديد 1.6 لايف. لكن انت بتجيب منها بارامترز بتشيك على الار اف دي والاي اس دي. نسترجع مع حضراتكم ايه الحاجات اللي هي كانت بتجيب لنا الديفليكشن. الحاجات اللي بتجيب لنا الديفليكشن المومنت اريا، انه بيجيب البندنج مومنت بيحوله للود، وبعدين بيجيب الشير بتاع المومنت بيجيب منه السلوب، والبندنج اوف ذا بندنج بيجيب منه قيمه الديفليكشن. والكونجيجيت بيم طبعا حضراتكم عارفينها، بس بيلعب في السبورت اذا كان كانتليفر الجزء بتاعه بيحوله الى هنج، والهنج يحولها يقلبها.
وبالفيرشوال ورك. وقال لك في السمبلي سبورتد 5 دبليو ال بص 4 على 384 اي اي. هنشوف دلوقتي الكريتيريا ده اللي هو الديفليكشن استيميتد على سمبلي سبورتد بيم اندر يونيفورملي ديستريبيوتد لود. طيب قصه بقى الاي بي سي، فبيقول لك البيم ديفليكشن قسموه في الاي بي سي من كتاب بروفيسور فريدريك رولاند ستيل ديزاين فور ذا سيفل بي اي اللي هي البروفيشنال انجينيرنج اكزام. هنا الديفليكشن بناء على البيلدينج كود. اول كاتيجوري اللي هي الروف، مقسمه الى 3: الروف، اللايف لود، والسنو لود او الويند لود، والديد لود زائد اللايف لود، وكاتب لكل واحده كرايتيريا. الجزء الاولاني سبورتنج بلاسترنج بلاستر سيلينج، لو هي بتعمل سبورت البلاستر سيلينج يبقى عندك 360 360 240. وسبورتنج نون بلاستر سيلينج يبتدي قيمه الديفليكشن يدي بيها سماحيه شويه فبيخلي يقل عن 240. نهايه بالديد زائد اللايف لود على 180 وهكذا. الفلور ممبرز طبعا مش هيبقى عندك سنو لود لانه ده انت في الانترميديت وفي سقف فوقك وانت شغال على كاميرا في الفلور ممبر، فيبقى بديك ال على 360 الالوبل ديفليكشن بيرميسبل اندر لايف لود بيساوي الاسبان على 360. وفي حاله الديد زائد اللايف يبقى الكريتيريا بتاعك الاسبان على ال 240. في جزء تاني ان هم في الاي اي اس سي قال لك بدل ما انت الضربيات، لان الضربيات دي زي ما هنشوف ان شاء الله في المثال فيها مشاكل تحويل كتيره ممكن ينتج عنها اخطاء، فبيدي لك معادلات في الاي اس سي فيجر 3.2 بيقول لك ان الديفليكشن هو المومنت ال تربيع على سي 1 اي اكس. ففي حاله هنا بدل ما تقول 500 على 384 دبليو ال اس 4 على الاي اي، فبتاخد المومنت اللي هو دبليو ال تربيع على 8 والال تربيع اللي هي الاسبان والسي 1 الكوفيشنت. شوف انت الحاله بتاعتك يونيفورملي ديستريبيوتد ولا كونسنتريتد في النص ولا 2 ولا 3، لكل معامل فيهم سي 1 وبالتالي بتجيب الاي اكس. الهدف من الديفليكشن بمقارنته بالالاوبل زي ما هنشوف ان شاء الله ان انا اجيب الاي اكس بتاعتي اللي هو يشترط اللي هو السيف اي اكس اللي هي بتحقق لي ديفليكشن في allowable range. مثال 5.1 من نفس الكتاب وهو بيقول لك انها زون 1 زي ما نفتكر زون 1 الخاصه بالبريسنج اللي هي بتبتدي من ال بريسنج 0 وال بريسنج بي. فانت بتتكلم على الجزء اللي هو الخط المستقيم اللي بيكون فيه النومينال سترينث بيساوي ام بلاستيك، والام بلاستيك اللي اف يلد زد اكس. حضراتكم تقدروا ترجعوا تاني للبلاستيك ثيوري وكيفيه استخراج زد اكس وهكذا. طب ايه معلومات اولا الكاميرا سمبلي سبورتد ورولر سبورت، الاسبان بتاعها 30 قدم، الديد لود 0.3 كيلو باوند بير فوت، واللايف لود 7/10 كيلو باوند بير فوت. بيقول والاي اس تي ام اي 992 اللي الاف فيلد بتاعتها 50 كيلو باوند بير سكوير انش، والاف التيميت 65. بيقول لك دي مساله ديزاين، بيقول لك اختار لي الموست ايكونوميكال beam which complies with the deflection criteria for the floor beam IBC. يعني هو عايز يشيك على عايز يصمم وعايز يشيك على الديفليكشن. يبقى المساله دي تجمع ما بين الديزاين وتجمع ما بين التشيك على الديفليكشن، وانا حبيت ان انا اختارها عشان كمراجعه لعمليه حساب المومنت في ال ار اف دي وهكذا. بس هو بيقول لك انه الكاميرا دي is laterally supported for its entire length، ممسوكه متعمل لها بريسنج. يعني ممكن تكون مثلا عليها صبة خرسانه من فوق ووصلت الخرسانه مع التوب فلانج بستاد. التاني يبقى البريسنج يبقى غصب عننا هنعتبرها كومباكت وتبقى في الزون رقم 1. اذا ابتدينا بالال ار اف دي والاي اس دي محتاجين ان احنا نحسب البندنج مومنت اللي هو دبليو ال تربيع 8. هنحسب ال ار اف دي هنا بقى السي بي بتساوي 1
عشان حكايه الفولي بريست. عندنا الالتيميت لود 1/2 البيت زائد 1/6 اللايف لود، 1/2 في 3/10 زائد 1/6 في 7/10 هدينا التيميت لود 1/48 هضربه في ال 30 على 8 اديني 166.5 فوت كيبس. لو ناحيه الاي اس دي هيكون عندنا 3/10 زائد 7/10 اديني 1 كيبس بير فوت. ده اللود توتال بضربه في ال تربيع على 8 يعني في 900 على 8 يديني 112.5 فوت كيبس. المرحله الثانيه بحول الانش لان كل القطاعات بتاعتنا بالانش، فبضرب في 12 على اساس ان 1 فوت يساوي 12 انش، فالرقم ده بضربه في 12 يديني 1350 انش كيبس قيمه المومنت توتال في حاله الاسد. والقيمه الثانيه هتبقى 12 في 166.5 فهتديني 1998. ادي ايه الرقمين. ما ننساش البارامترز، انه في حاله البندنج في حاله ال ار اف دي هي 9/10 وفي حاله الاسد الاوميجا 1.67 ولو ضربتهم الاثنين في بعض عشان ما تنساش يديك 1.5. احنا في الستيب ان احنا نجيب الزد اكس بالمعادله الشهيره ان الفاي ام نومينال لابد تكون اكبر من او تساوي الام التيميت. طيب لكن الام نومينال هو الاف فيلد في الزد اكس لان انا في الزون واحد. طب عندي الاف فيلد 50، الزد اكس عايز اطلعها واضرب في الفاي اللي هو 9/10، يبقى 9/10 في 50 في الزد اكس لازم تكون اكبر من الام التيميت اللي هو في حاله ال ار في دي 1998. يبقى ناخد 1998 على 0.9 في 50 اللي هي ال 45 يديني زد اكس 44.5. في نفس الوقت في الاي اس دي عندنا الام نومينال هو اللي هو 50 في الزد اكس، بس بقسمه على ال 1.67 وقارنه بالام توتال نتيجه الاي اس دي اللي هي الام توتال بتساوي 1350 انش كيبس، وبالتالي يديني زد اكس 45.09 وهنا 44.5. الرقمين متقاربين. الخطوه الجايه بتاعتنا بنروح على جدول 3/2. بس قبل ما نروح على الجدول 3/2 بنبتدي طالما ان هو عايز الكريتيريا بتاعت الديفليكشن لازم نحسب باثنين كريتيريا. اول واحده الديفليكشن من اللايف لود على 360 والديفليكشن من الديد واللايف على ال 240، ودي فيها شويه مشاكل بسبب التحويلات فهنشوفها مع حضراتكم كما قال. احنا دلوقتي في الكونديشن بتاعت الفلور بيم. اولا عندنا المودولس اوف الاستيسيتي 29 في 10 اس 6 باوند بير سكوير انش، يعني لو حولناه لكي اس اي هيبقى 29 في 10 اس 3. الكي يعني كيلو، وطبعا هنا بدل ما بتكتب 10 اس 3 يبقى بتعتبره 29 في 1000. دلوقتي انت في السيرفيسابيلتي خد بالك ما تضربش في معاملات التصعيد وتستبعدها الاول. عندك حالتين، الحاله الاولانيه ديد زائد لايف والحاله الثانيه لايف. طب والديد زائد لايف يساوي ايه؟ 0.3 زائد 0.7 بواحد كيبس، والديفليكشن 5384 دبليو ديد زائد لايف ال اس 4 على الاي اي. الاي هنا اللي احنا عايزين نطلعها بتقارنها بالال على 240. طب ال كام؟ لازم احولها لانش، يبقى عندي 30 قدم في 12 على ال 240 يساوي 1.5 انش، يبقى يعني لازم 1.5 انش بتساوي الكلام ده. اللود بتاعنا كان 1 كيلو باوند بير فوت، فلازم احوله لانش، يبقى 1 كيلو باوند بير انش بقسم على 12، وده خليته كيلو برضه عشان كيلو طير مع كيلو باوند بير سكوير انش، خلي كله انشات. هساوي الواحد ونص مع الخمسة على 384، ده الدبليو اللي هو 1 على 12، هنا كيلو هنا انش والاي تحت، وهنا اللينث اللي هو بقى 30 في 12 360 انش اس 4 اهو على 29000 كي باوند انش تربيع. بتجيب الاي في حته هتساوي ايه؟ الاي بتساوي 5 في 360 اس 4
مقسوم على 29000 مقسوم على 12384 زي ما حضرتك شايفين، هتديني 418.96. اهم حاجه الوحدات دي لان ممكن تلخبط المساله وتعمل غلط. الكيس الثانيه بتاعت اللايف لود اللي انت الكرايتيريا بتاعتها ال على 360 على 360 تديني واحد. الواحد دي بتساوي 5,384. اللايف لود هنا 7/10 في ال أس 4 اللي هي 360 أس 4 على ال 12. ده الجزء ده الخاص باللود على 29,000. عملية تظبيط هتدينك ان الاي 439.9. انا عندي قيمتين، واحدة فيهم صغيرة ب 419 واحدة فيهم كبيرة 440. بختار طبعا الكرايتيريا اللي هي لازم الاي بيم تساوي 440. هنمشي في البروسيدور اللي هو بتاع تيبل 3.2. الزد اكس من المعلومات اللي فاتت ب 44.5 او 45، المفروض انها تكون 45.9. اروح لجدول 3.2 اللي هو سورتد باي زد اكس، وتختار البولد اقرب بولد اللي هو معلم عليها. هتلاقي انه بعد كده هي 47.3، بس بعد كده الارقام بتقل، فبتختار اختيار مبدئي W14 في 30. W14 في 30 بتديني زد اكس 47.3 اكبر من 45 واكبر من الثاني. يسألك ما تستعجلش، لازم تشيك على الاي اكس بحيث ان الاي اكس يغطي الاي اكس المطلوب عن طريق الديفليكشن. طب هروح اجيب الاي اكس منين؟ لازم ارجع لتيبل 1.1. تيبل 1.1 بخش للسكشن وعنده جزئين، الجزء الفوقاني اللي هو بيدي لك الفلانج والويدث والويب والارتفاعات والحاجات دي، والجزء السفلي اللي هو بيدي لك الاي اكس زي ما حضرتك شايفين. انا قسمتها لجزئين، وكانت اخر حاجه اللي هي 14 في 30، والمقابله لها في الجزء السفلي ان الاي اكس بتاعتنا 291 والايه والزد ب 47.3. لكن في مشكله ان الاي اكس اللي احنا عايزينه اللي جاي من الديفليكشن هو 440 والاي اكس 291، يبقى اصبحت الكرايتيريا بتاعت الزد اكس ما لبتش معانا ومش هي المين اسبكت في اختيار او في عمل ديزاين. فلا بد الاي اكس بتساوي 440. طب نروح فين؟ الاي اس سي اي اس سي عامله جدول تاني اسمه 4.3 اللي هو السورت بتاعه بالنسبه للاي اكس. بنروح ل 3.3 اللي هو السورت صفحه 3.29. ادور على الاي اكس بتاع ال 440. ادي الجزء الفوقاني اللي هو العناوين، وادي الجزء الايه التحتاني. ال 18 بتختار الجزء البولد 510 كاختيار بتاعك، لان هم سورتد 510 على اول الكاتيجوري. لان انت عندك 44 في الكاتيجوري، بس اعلى كاميرا وافضلها اللي هو البريفرابل عاملينها بالبولد بالخط الاسود اللي هو دبليو 18 في 35. فلو اخترت دبليو 18 في 35 بيديك اي اكس 510 انش اس 4. هروح فين بعد كده؟ هرجع تاني للجدول؟ لا، قال لك بقى بروسيد. ارجع لل ار اف دي والاي اس دي وحط الكرايتيريا بتاعك واحسب وشوف الام نومينال في الحاله دي 100% هتبقى اكتر، لان الزد اكس بتاعتها هتبقى اكبر. لكن انا محتاج من 1.1 اهو ان انا اعرف الزد اكس الفعلي كام. فالزد اكس من الجدول ده 18 في 35 اخر حاجه في الجدول يديك زد اكس الحقيقيه اللي انت هتستعملها 66.5 انش تكعيب اللي انا هبتدي اعوض بيها. يبقى 5 بيندنج ام نومينال 9/10 في ال 50 الزد اكس سيلكتد 66.5. كل الكلام ده بالفوت كيبس. ارجع 50 66.5 طبعا ده بالانش، فبقسمه على 12 بحوله على فوت كيبس طلع 249.4. ال 166.5 اللي هي الام التيميت اللي هي 1/10 1/6 في اول مساله 166.5
يبقى هنا ده اوكي. بالنسبه لاي اس دي باخد الام نومينال بتاعتي اللي هي الاف فيلد 50 في السلكتد 66.5 على 12 تقسيم الاوميجا اللي هي 1.66 اديني 166.92 اكبر من الام توتال اللي جاي من توتال لود 0.7 0.3 اللي هو 112.5. يبقى الجزء ده سيف. الاي اكس السلكتد احنا متاكدين ان احنا مختارينها ان هي 510 انش اس 4، هي اكبر من 440 انش اس 4، وبكده نكون الحمد لله انتهينا من هذا المثال. معلش الشرح كان طويل شويه. بالنسبه برجع بكرر لحضراتكم اللي بيتم رفع على اليوتيوب، وبعدين رابط اليوتيوب بحطه في الموقع اللي هو ماجدكامل.com. والمرحله الثانيه ان اذا ما فيش اضافات بالنسبه للباوربوينت بحوله البي دي اف وبرفعه على الموقع، وحضراتكم تقدروا تعملوا تنزيل بي دي اف، بيبقى اسهل بالنسبه لكل المراجعه والارقام. اذا حابب ان انت تشيك وتشوف الارقام دي جايه ازاي وتحتفظ بيها كريفرنس ليك. اشكركم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.